يلا شو عم بتلوني؟ شو عم تلوني؟ شو هي يا ريما؟ على الداير شايفه هيك ليموني بتجنن. وبعدين بنلون جوا. شو عم بتلون ادم؟ اخطبوط. ملك، ملك شو عم بتلوني؟ شو هذا اللي عم بتلونيه؟ لا قلنا المعلم شو عم بتلوني. شو هذا يا ادم؟ قلتي قل لها شو هذا؟ القلم مثل القلم. هذا اخطبوط يا ملك، قولي لي اخطبوط. قطعلي بجنن الاحمر عليكي. شو ريان؟ اخطبوط. اخطبوط. حفظت درسك عن غيب. شو عم تلوني؟ امين شو عم بتلون؟ بجنن الاخطبوط. فرجيني عليه، ارفعه. يا عيني يا عيني، بس قالبه. طلعي. وانتي وانتي بجنن تلوينك. انا وخير شو عم تعمل خير؟ هذا اللون. شو هي بس اللي عم تعملها؟ اقلبها اقلبها. شو هيك؟ برتقالة. برتقالي. شو فيها البرتقالي؟ عصير. عصير. منيح العصير. العصير فيه فيتامين ايش؟ فيتامين ايش فيه؟ فيتامين C، صح؟